السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نزيدو une ligne ديال les données. كما تعرفوا، une table فيه des colonnes و des lignes. بغينا نزيدو واحد la ligne في مجموعة ديال les données، نزيدوهم في واحد la table déjà existante وندخلو les valeurs ديالهم. ف pour ajouter de nouvelles lignes de données dans un table déjà existant، فحنا كنستخدمو la commande insert into. كما كتشوفوا هنايا، insert into هي اللي كتمكنني من انني نزيد واحد la ligne ديال les données في واحد table déjà existe. غادي ناخذ exemple باش نفهمو اكثر. فكما كتشوفوا هنايا، انا درت insert into على la table employé، و بالضبط في les colonnes ولا ligne ديال ال ID وال nom وال âge وال salaire. يعني غنزيد واحد la ligne ديال ال nom وديال ال ID وال nom وال âge وال salaire، وغندخل les valeurs ديالهم. باش نقدر ندخل les valeurs ديالهم، فكنستخدم هنايا كما كتشوفوا values، وكل واحد تندخل la valeur ديالو. بالنسبة لل ID affectيت ليه واحد، ال nom affectيت ليه احمد حسني، و l'âge affectيت ليه 30، وال salaire affectيت ليه 50,000. Donc باش نقدر نزيد واحد la ligne جديد dans une table déjà existante، فراه كنستخدم la commande insert into وكندخل les valeurs عن طريق ال values هنايا، وكل valeur راه كن affecter ليها les données ديالها. نتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا l'objectif من insert into، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.